اجيو نشوفو البيرسونال برونومون ميت اكوزاتيف. ديجا شفنا بيرسونال برونومون ميت نوميناتيف، اليوم غنكتشفو البيرسونال برونومون ميت اكوزاتيف. تلاحظوا بان البيرسونال برونومون في الاكوزاتيف تيجيو على شاكلة مش، ديش، ان، زي، اس، اونز، اويش، زي، وندزي في صيغة الاحترام. نشوفوا هاد الجملة هادي: هلو أنا بيزوغز دو بيتر. الجواب: يا إيش بيزوغ إن. عوض ما نقولو يا إيش بيزوغ بيتر، تنعوضو بيتر بإن، حيتاش بيتر بيزوغز دو بيتر هنا في الأكوزاتيف، دونك تنزولو بيتر و تنعوضو بالبيرسونال برونومون ديالو اللي هو إن، حيتاش بيتر ماسكولين والماسكولين مع إر، و إر يعني البيرسونال برونومون ديال النوميناتيف. البيرسونال برونومون ديالها في الأكوزاتيف هي إن، اللي غتجي في بلاصة بيتر وغتولي هنايا إن، وغنقولو يا إيش بيزوغ إن. نشوفو هاد الجملة هادي: كي نزدو ماريا يا إيش كينو زي. عوض ما تقولش يا إيش كينو ماريا، تتقول يا إيش كينو زي. تنعوضو ماريا بزي حيتاش ماريا فيمينين، اللي تلاحظوا أن هنايا فيمينين هو زي، وتلاحظوا بأن بيرسونال برونومون ديال الأكوزاتيف هو زي، دونك تنعوضو هنايا ماريا بزي. في الدارجة تنقول مثلا: واش تتعرف ماريا؟ تتقول ليه تنعرفها. هذيك هي زي، هي الأكوزاتيف. عوض ما تقولش راه تنعرف ماريا. نجيو نشوفو هاد الأمثلة هادو. أول حاجة كتستحضر فراسك بيرسونال برونومون ديال النوميناتيف اللي ديجا هضرنا عليهم: إيش، دو، إيغ، زي، إس، فيغ، إن، زي. كتستحضر مع البيرسونال برونومون ديال الأكوزاتيف اللي هما مش، ديش، إن، زي، إس، أونز، أويش، زي. شوفوا هاد الجملة هادي مثلا: إس دو دين كوخن. واش كليتي الكعكة يعني الحلوى ولا شي لعبة بحال هكا. تنلاحظو بأن دين كوخن جاو هنايا في الأكوزاتيف. الجواب: يا إيش إس. غادي نعوضو الكوخن بالبيرسونال برونومون ديالها في الأكوزاتيف. تلاحظوا بأن كوخن هي دير كوخن يعني ماسكولين، دونك الماسكولين ديالها في البيرسونال برونومون ديال الأكوزاتيف هي إن. إيش إس إن، عوض ما تقول يا إيش إس دين كوخن، يا إيش إس إن. داكور. نشوفو الجملة الثانية: ترينكس دو دي ميلش. يا إيش ترينك ميلش فيمينين، دونك يا إيش ترينكو زي. عوض ما تقولش يا إيش ترينكو دي ميلش، تتحيد ديك ميلش وتتعوضها بالبيرسونال برونومون ديالها في الأكوزاتيف اللي هي زي. نفس الشيء في الجمل اخرين. لي زدتو دا صبوخ. واش قريتي الكتاب؟ يا ايش ليزو. نحيدو علينا داك الكتاب ونعوضوه بالبيرسونال برونومون ديالو في الاكوزاتيف اللي هو اس، حيتاش بوخ نيوتروم دا صبوخ. يا ايش ليزو اس كترجع على الكتاب. نجيو نشوفو هاد الجملة هادي: كوف زدتو دي إغد بيغن. واش شريتي الإغد بيغن اللي هي الفراولة؟ واش شريتي الفراولة؟ يا إيش كوف. يلا إغد بيغن جات في حالة ديال البلورال، والبلورال تنعوضوها بزي. يا إيش كوف زي. نجيو نشوفو لهاد البايشبيلن. تنشوفو مثلا هاد الجملة هادي:
Ich kenne Maria, aber sie kennt mich nicht. Ich kenne Maria، تنعرف ماريا، aber لكن sie kennt mich nicht، ولكن هي ما كتعرفنيش. تلاحظوا بأن ich هي subject، ماريا هي الأوبجيكت يعني الأكوزاتيف، aber زي اللي هو السابجيكت، كينت مش اللي هو أكوزاتيف. شوفوا هاد الجمل هادو، أمثلة ديال هاد الجمل. دونك du kennst den Professor aber kennt dich nicht. Du kennst den Professor aber kennt dich nicht. كتعرف البروفيسور ولكن هو يعني subject، كينت ديش نيشت، ديش هو الأوبجيكت الأكوزاتيف. شوفوا جملة بي، ماريا كينت دين ليغاغ، ماريا كتعرف الأستاذ، أبخ هو اللي هو يعني ليغاغ، كينت زي نيشت. دونك يعني ليغاغ، أبخ كينت زي شكون هي؟ زي هي ماريا نيشت. داكور، ماريا كينت دير ليغاغ، أبخ كينت زي نيشت، ولكن ليغاغ متيعرفش ماريا. دونك تنعوضو الليغ هنا نعوضوه بيرسونال برونومن ديالو في الحالة ديال النوميناتيف، وهنايا تنعوضو ماريا بيرسونال برونومن ديالها في الحالة ديال الأكوزاتيف. Wir kennen Hitler aber Hitler kennt uns nicht. دونك هتلر غنعوضوه ب يعني كينت أونس نيشت. تنعرفو هتلر ولكن هتلر مكيعرفناش، ولكن هو مكيعرفناش، هو اللي هو هتلر متيعرفناش، أونس اللي هو فيغ. نشوفو هاد الجملة دي، كينت مش aber ich kenne euch nicht. كينت مش تيعرفوني، تيعرفوني، كينت مش، aber ich kenne euch nicht، ولكن مكنعرفهمش. شوفوا الجملة دو Das Mädchen kennt Paul aber Paul اللي هو Das Mädchen kennt Paul aber es kennt ihn nicht. Das Mädchen kennt Paul aber أنا كاين الخطأ، ترجع على باول يعني كينت إن نيشت، هنا كاين خطأ، هنا كينت إس نيشت. Das Mädchen kennt باول، هاد البنت كتعرف باول، aber اللي هو باول كينت إس نيشت، إس اللي هي
das Mädchen حيت نيوترال غنعوضوها ب بيرسونال برونومون ديال الاكوزاتيف اللي هو is nicht. Das Mädchen كاينت باول aber كاينت is nicht. شوفوا الجملة اف. هير ماير كاينت فخاو شنايدر. السيد ماير تيعرف المدام شنايدر. aber ايوا زي كاينت زي nicht. هير ماير كاينت فخاو شنايدر aber زي يعني فخاو شنايدر كاينت زي nicht كاينت هير ماير nicht. زي بالكابيتال ليتر بالحرف الكبير حيتاش هير ماير يعني جا بصيغة الاحترام. نشوفو الجملة الجي. فخاو بيرك كاينت ديش aber دو كينست زي nicht. يعني فخاو بيرك كاينت ديش مادام بيرك كتعرفك aber دو نتايا اللي هو زعما ديش دو كينست زي nicht ولكن نتا مكتعرفهاش زي اللي هي فخاو بيرك. اجو نشوفو واحد النوع اخر ديال البايشبيلن. مثلا هنايا كافي تنطرحو سؤال تخينكن زي دين كافي واش كتشرب القهوة دين كافي. تلاحظوا اكوزاتيف حيتاش ماسكولين ديال كافي. الجواب ناين ich trinke ihn nicht. ناين ich trinke ihn nicht لا ما كنشربهاش. ان دائما كتعوض لينا قهوة. نشوفو هاد البايشبيل تي. trinkt ihr den Tee؟ Ja wir trinken. نعوضو التي wir trinken in حيتاش تي ماسكولين ديال تي. يا wir trinken in تنعوضو التي بإن. نشوفو الجملة بي. شوفو المثال ديال زالات. essen wir die Salate؟ تلاحظوا أن دي زالاتو جات في الحالة ديال الجمع بلورال. الجواب ناين wir essen sie nicht. زي حيتاش زالات بلورال. نشوفو الجملة سي. شوفو المثال ديال بيير. trinkst du das Bier؟ trinkst du das Bier؟ das Bier اللي هي نيوترال. الجواب ناين ich trinke es nicht. is دائما الحالة ديال بلورال الحالة عفوا ديال نيوترال.